السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل خير. اليوم نحن ب 14/12/2021. اليوم هو الثلاثاء إخواني الكرام. بعد القرار الأخير من إدارة الهجرة في اسطنبول وغيرها من دوائر الهجرة في العديد من الولايات التركية والمتعلق بضرورة تثبيت عناوين اللاجئين السوريين، تفاجأ الكثير من السوريين بتلقيهم تبليغات تطالبهم بزيارة إدارة النفوذ أو مراكز تحديث البيانات خلال مدة لا تتجاوز 3 أيام، وفي حال لم يقوموا بالمراجعة فسيتم إيقاف قيود الكملك الخاصة بهم. بحسب موقع أورينت نت وبحسب ما رصد في منصات التواصل الاجتماعي، فقد تم نشر بعض الحالات على مجموعات خدمية خاصة بالسوريين في تركيا، وتبين أن النقطة المشتركة في جميع تلك الحالات، إخواني الكرام رح أحط لكم بأول تعليق مثبت الرابط، التأكد من عنوان السكن، التحقق من عنوان السكن الخاص بكم عن طريق آية الدولة. ضروري تدخلوا وتشوفوا عنوان السكن الخاص بكم هل هو صحيح ومطابق للعنوان الذي تسكنون به بالضبط. طبعا بحسب موقع أورينت إخواني الكرام وبحسب ما رصد في السوشيال ميديا، تبين أن النقطة المشتركة في جميع الحالات التي ينشرها السوريون هي حصول أصحابها على تبليغات بعد زيارة دوريات الشرطة الموكلة بالكشف عن عناوين سكنهم في اسطنبول، وقام البعض بنشر التبليغات على مجموعات على الفيسبوك نظرا لعدم معرفة بما تحتويه، مطالبين أعضاء تلك المجموعات بشرح المطلوب منهم. وأجمع غالبية المعلقين على المنشورات أن التبليغات تضمنت إيقافا أو إنذارا بإيقاف الكملك خلال مدة لا تتجاوز 3 أيام في حال لم يتم مراجعة مديرية النفوذ أو دائرة هجرة أو مركز تحديث البيانات. ولم يقتصر موضوع التبليغات على سوريين من حملة الكملك أو المستأجرين للمنازل في اسطنبول، بل امتد ليشمل ملاك المنازل أيضا، حيث رصد موقع أورينت نت منشورا جاء فيه: زارنا البوليس في المنزل في مدينة أنطاليا وتأكد من كملكي أنا وزوجتي وأعطانا ورقة تبليغ وقعنا عليها بمراجعة إدارة الهجرة خلال 3 أيام، علما بأنني صاحب المنزل والمنزل باسم شركتي وعنواني في النفوس والهجرة صحيح، ولدي كملك من أنطاليا وكل أوراق سليمة، يرجى المساعدة. وبين مطمئن ومحذر له، طالب المعلقون صاحب المنشور باصطحاب محام أو ترجمان والتوجه إلى مديرية الأمن، فيما أخبره البعض أن المشكلة ربما تتعلق بالتأمين السكرتة. واشتكى العديد من السوريين من عدم توفر مواعيد فورية لتحديث البيانات. هناك أخبار هامة جدا بعد هذا الخبر إخواني الكرام، خلوكم معي حتى نهاية الفيديو. واشتكى العديد من السوريين من عدم توفر مواعيد فورية لتحديث البيانات، مشيرين إلى أنهم باتوا معرضين لخطر إلغاء قيود الكملك في حال لم يتمكنوا من تحديث بياناتهم خلال المدة التي حددتها الشرطة لهم، فيما دعا آخرون للذهاب إلى مراكز التحديث مع ورقة التبليغ التي منحتهم إياها الشرطة وتقديمها هناك، لافتين إلى أنه من الممكن قبول المراكز بها بدلا من حجز موعد. جربوا إخواني الكرام، في حال تلقيتم بلاغ من الشرطة بضرورة مراجعة مراكز تحديث البيانات أو إدارة النفوذ ولم تستطيعوا الحصول على موعد قريب ضمن المدة المحددة من قبل الشرطة، فخذوا هذه الورقة وراجعوا مراكز تحديث البيانات بحسب الوجهة التي وجهتكم إليها الشرطة طبعا. وكان منبر منظمات المجتمع المدني في تركيا نشر الأسبوع الماضي بيانا تضمن فيه نتائج الاجتماع المنعقد بين إدارة الهجرة في اسطنبول مع المؤسسات السورية الفاعلة في الولاية لمناقشة تسجيل عناوين سكنهم، عناوين سكن السوريين حملت بطاقة الحماية المؤقتة. طبعا نتمنى إن شاء الله لا يتضرر أحد وأن لا يتم إيقاف قيود الكملك لأي شخص، ولكن بكل الأحوال إخواني الكرام يجب عليكم في حال طلب منكم مراجعة مراكز تحديث البيانات أو النفوذ القيام بذلك بأسرع وقت ممكن وضمن المدة المحددة. وكما أخبرتكم في حال بالفعل كان هناك مدة محددة 3 أيام 4 أيام أسبوع ولم تستطيعوا الحصول على موعد عبر الإنترنت، التوجه إلى مركز تحديث البيانات لعل وعسى أن يتم إدخالكم وتقوموا بالإجراءات اللازمة. بكل الأحوال لا تنسوا الدخول إلى رابط التأكد من عنوان سكنكم هل هو مطابق للعنوان الحقيقي، الرابط بأول تعليق مثبت. ننتقل إلى الخبر الثاني وتطورات بما يخص الحد الأدنى للأجور. اليوم طبعا أحد المسؤولين في وزارة العمل قال أنه
لا غير معروف متى سيعقد الاجتماع الأخير والمخصص لتحديد الحد الأدنى للأجور للعام القادم 2022. ولكن هناك تصريح هام جدا من رئيس حزب الشعب الجمهوري المعارض والذي أدلى بتصريحات جديدة طالب فيها الحكومة برفع الحد الأدنى للأجور وتسوية الرقم الجديد بعملة الدولار، نظرا لما تشهده تركيا من أزمات بسبب تغييرات الصرف التي حصلت في مؤخرا. وقال صحيفة الأخبار التركية أشار كليجداروغلو في تصريحاته إلى أنه لا ينبغي على الحكومة تحديد الحد الأدنى للأجور تحت مستوى 5000 شهريا، ويجب أن يتم فرض الزيادة المنتظرة على أن تكون بحدود 384 دولار أي ما يعادل 5474 ليرة تركي. كما لفت في حديثه إلى أنه يجب دعم العائلات الفقيرة إلى فوق مستوى رواتب الحد الأدنى للأجور. طبعا هذا تصريح كمال كليجداروغلو، يعني بكره لما يطلع الحد الادنى للاجور يكون 4000 4100 ما حدا يجي يقول لي انت قلت لنا راح يكون بال 5000. انا ما قلت، انا ما بقول، انا مو شغلتي اقول، انا شغلتي انه تكون تصريحات مسؤولين اتراك او سياسيين اتراك او مراقبين فقط. ننتقل الى الخبر الثالث اخواني الكرام. طبعا حذرت ارصاد جويه من تساقط ثلوج في جميع انحاء البلاد، وسوف يكون هناك موجه ثلجيه قادمة على ولاية اسطنبول في 20 ديسمبر، حيث ستشهد الولاية صقيع وثلوج في اسطنبول. طبعا نحن ب 14 شهر لسه ب 20 شهر، طبعا سوف بحسب الأرصاد الجوية التركية فهناك عاصفة ثلجية ب 20 ديسمبر. في النهاية اخواني الكرام لا تنسوا الرابط تبع الخاص باستخراج عنوان السكن في الاي دولت، والاشتراك في قناتي للأخبار العاجلة على التيك توك بأول تعليق مثبت. بتمناكم كل خير والسلام والتوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.